تفتكروا مين الضيف اللي هيقتحم القصر فجأة؟ هل ظهوره مجرد صدفة؟ وأخيراً تشيهان هيعترف بحبه لعالية؟ اللحظة اللي كلنا مستنيينها قربت جداً. في الحلقة الجاية هنتصدم من ظهور ضيف جديد، حد غامض هيقتحم الصورة فجأة، بس مش بالصدفة، في خطة، وورا الخطة دي أسرار كتير، ووجوده مش بس هيقلب الموازين، لأ، ده ممكن يهدد حياة ناس جوه القصر. أما مينا فالمفاجأة كانت عندها سر خطير عن البورة، وسر ده ممكن تستخدمه ضدهم. تشيهان أخيراً قرر يفرح عالية، هيذهب مع عالية لمكان خاص. يا ترى تشيهان وعالية ناويين يعملوا إيه هناك؟ هل أخيراً هيبدأوا حياة جديدة سوا؟ لكن الصدمة الكبيرة إن فرحة عالية وتشيهان مش هتكتمل، في حد ناوي يبوظ فرحتهم، حد قريب وبيخطط من وراهم لحاجة كبيرة. الحلقة دي مليانة مشاعر، مفاجآت، وقرارات هتغير كل حاجة. تابعوا معايا للآخر علشان نعرف رد فعل عالية ولحظة اعتراف تشيهان بحبه. الحلقة الجاية كل تفصيلة فيها هتخطف أنفسكم. قبل ما نبدأ عندكم دقيقة، لو لسه مش مشتركين في القناة يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. تابعوا التحليل معانا للنهاية علشان ما يفوتكمش أي تفاصيل، واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. انضمام جديد، شاغلة شمشك انضمت للمسلسل بدور إيبك، ودخولها مش عادي، دي دخلة تقلب الترابيزة على الكل. إيبيك هتكون ثنائي مع كايا، وشخصيتها هتبقى ورقة في إيد صداقات اللي ناوية تستخدمها علشان تبعد كايا عن زيرين تماماً. حتى فكرة إن زيرين ممكن تكون حامل بطفله. الدخول ده مش بس عمل توتر، ده كمان وضح حاجة مهمة جداً، إن زيرين وديمير خلاص بقوا ثنائي واضح، والحكاية بينهم مشيت في طريق مختلف، في مشاعر، في مواجهة، وفي بداية لقصة حب حقيقية هتتكتب وسط نار. إيبيك دخلت اللعبة بقوة، واللي جاية كله مواجهات، ومفيش حد هيطلع منها من غير ما يخسر حاجة. وفاة فكرية مش بس خسارة، دي جرح في قلب عليا مش هيقدر يلتئم بسهولة. الحزن اللي جواها والصدمة اللي عاشتهم لسه بيكسروا فيها كل يوم، والندم بدأ يظهر جامد، لأنها عمرها ما قدرت تقول لفكرية قد إيه بتحبها، ولا حتى سمحتها على كل اللي حصل في الماضي. لكن في وسط كل الألم ده تشيهان واقف جنب عليا، بيحاول يكون لها سند وقوة رغم حزنه العميق على فقدان فكرية، واللي برضه متألم لأنه كان سبب في إن فكرية تروح لمكان هليس. خليكم معايا للنهاية عشان نعرف سوا إزاي تشيهان هيصرح بحبه لعالية، وإيه هي خطته الكبيرة اللي محدش لسه شاركها معاكم قبل كده. لأن تشيهان أخيراً هيعترف بحبه، وهيفاجئ عالية بتصرف غير متوقع تماماً. وكمان لازم نعرف مع بعض عالية هتعمل إيه بعد ما تعرف إن مينا حامل. استنوني لآخر لحظة. بعد وداع فكرية، تشيهان هيكون في حالة انفجار غضب ما حصلش قبل كده. هيروح على نديم اللي عنده كل الأسرار، خاصة اللي حصل مع بوران، وكمان السر اللي هليس كان مخبيه عن الكل، واللي تشيهان اكتشف إنه مش هو اللي باين عليه. في الحلقة الجاية تشيهان هيطارد نديم بشدة عشان يكشف أكاذيب نديم وإجمل. هيكون في مواجهة مشتعلة بينهم، وكانت ممكن توصل لقتل، لكن ديمير هيظهر فجأة ويمنع تشيهان من إنه يقتل نديم. وفي المعركة دي ديمير هيصاب في ذراعه ويديله فرصة للهروب. تشيهان هيبدأ يقتنع أكتر إن نديم هو الوحيد اللي عارف الحقيقة كلها، وإن أجمل هو اللي ورا مقتل بوران. الحساب الغامض اللي طلع مش بس بيهدد تشيهان، ده كمان بقى تهديد مباشر لعالية وحياتها هي ودينيز. عالية بتحاول بكل قوتها تبعد تشيهان عن الخطر، بس إصراره بيكبر وبيزيد مع كل لحظة. المشاعر اللي كانت مكتومة جواها بدأت تتحول لغضب ناري محدش يقدر يوقفه. عالية بتحاول توقفه قبل ما يضيع نفسه، بتقول إنه لو كمل كده هيبقى قاتل ومش هيقدر يتحكم في غضبه على قاتل أخوه. هي مش بس خايفة عليه، هي عارفة إنه محتاجها دلوقتي أكتر من أي وقت. وكمان دينيز محتاج ليه، وهو كده مش بس بيهدد نفسه، ده بيخلي حياتهم كلها في خطر. تشيهان بدأ يسمع كلام عالية، وفعلاً حس إنها على حق. بدأ يراجع خطواته ويفكر إزاي يكتشف الحقيقة، السر الكبير ورا مقتل بوران اللي محدش يتوقعه. وننتقل دلوقتي لزيرين وخبر الحمل اللي رجع العدوين اللدودين وجهاً لوجه من جديد. كايا مش قادر يستسلم وبيبدأ يبحث عن الحقيقة بنفسه، هل الطفل فعلاً منه ولا لأ؟ لكن اعتراف زيرين المفاجئ بخصوص الطفل أشعل غضب كايا بشكل متفجر، والغضب ده بيخرج منه بلا سيطرة.
كايا متأكد تماماً إن زيرين حامل بطفله، وده بيخليه مش قادر يقبل فكرة إن الطفل مش ابنه، خاصة بعد إنكار زيرين المستمر. المفاجأة الكبيرة إن صداقاتها تعرف بخبر حمل زيرين مع إنها متأكدة إن الطفل ابن كايا، بس صداقات هتحاول تبعد الموضوع ده عن دماغ كايا بأي طريقة. وهنا تبدأ خطة صداقات هتستغل شخصية إيبيك وتدبر لها علاقة زواج مع كايا علشان تبعده عن زيرين وتنسى علاقته بيها. وننتقل دلوقتي لتشيهان اللي بيحاول بكل طاقته يعوض عالياً عن وجعها، عن صدمتها، عن كل لحظة كسرت فيها. بياخد قرار إنه يخرج معاها علشان يغير جواها، يفرحها، يعوضها عن كل اللي فات. وقبل ما يروحوا السينما، تشيهان بياخد عالية على محل ملابس علشان تختار فستان يليق بالأجواء. المشهد ده هيكون كله مفاجأة، رقة وحب لامع في العيون. عالية هتختار فستان وتشيهان هيبص لها بنظرات كلها إعجاب ودهشة كأنها أول مرة يشوفها. بعدها هننتقل لمشهد رائع في السينما. الأجواء هناك هادية لكن المشاعر مش ساكتة. عالية هتتبسط من كل حاجة وتشيهان هيحس إنه أخيراً بيقدر يعوضها وهو بيشوف ضحكتها بترجع واحدة واحدة. لكن وسط مشاهد الفيلم عالية بتتأثر، بتفتكر فكرية ودموعها بتنزل من غير ما تحس. وتشيهان في اللحظة دي بيحس بصراع جواه، يقرب، يعترف، ولا يهرب من مشاعره اللي بدأت تكبر. وهنا بيجي لحظة التردد، بس غالباً الاعتراف هيجي يمكن بكلمة ويمكن بقبلة هادية كلها مشاعر، وده هيكون أول مرة تشيهان يبوح بحبه. المفاجأة العالية إنها هتفهم وهتحس إن تشيهان أخيراً كسر حاجز الخوف، وإنها مش بس أرملة أخوه، دي دلوقتي حبيبته واللي قلبه اختارها. عالياً كمان بتبادلوا نفس المشاعر، وبعد اللحظات دي هترجع للقصر وتاخد خطوة كبيرة، تحط صورة تشيهان مع دينيز في أوضتها وكأنها بتقول أنا كمان قررت أواجه مشاعري زي ما نصحتني فكرية قبل فوات الأوان. لكن الصدمة الكبيرة إن فرحة عالية وتشيهان مش هتكتمل. بعد لحظات الاعتراف اللي كانت مليانة حب ومشاعر، يجي تاني يوم ومعاه مفاجأة تقلب كل حاجة في القصر. الكل في القصر بيتفاجئ بوجود شخص غير متوقع، شخص هيغير التوازن وهيكون بداية فصل جديد من المواجهات، السيطرة والقرارات المصيرية. هنا هتبقى عندها تحليلين محتملين، لكن اللي أنا برجحه هو التاني. الاحتمال الأول ظهور إيبيك في القصر، وصداقات هتستغل ده لصالحها وهتبدأ خطة تزويج كايا لإيبيك علشان تبعده عن زيرين بأي تمن وتقطع أي علاقة محتملة بينهم. أما الاحتمال التاني واللي غالباً هو اللي هيحصل، فهو المفاجأة الكبرى. بعد ما يعرف تشيهان إن مينا حامل، بيتفاجئ بوجود مينا وصداقات في القصر بعد خروج مينا من المستشفى. صداقات قررت تاخدها القصر علشان تحافظ على طفل تشيهان، واللي من اللحظة دي هتبدأ تستخدمه كسلاح تتحكم بيه في مصير عالية. صداقات شايفة إن مينا هي أم ابن قائد العشيرة وبالتالي ليها حق السيطرة، وبتبدأ تستخدم وجود مينا كوسيلة ضغط لطرد عالية من الصورة أو تقليل تأثيرها داخل القصر. وفي وسط ده كله، عالية هتلاقي نفسها قدام مفترق طرق جديد. قرارها المرة دي مش بس هيأثر على حياتها، لكن ممكن يغير مصير كل اللي في القصر. هل هتقدر عالية تواجه المواجهة الجديدة دي؟ ولا هتتمسك بيه وتواجه صداقات بجرأة عمرها ما عرفتها قبل كده؟ ده اللي هنشوفه سوا الحلقة الجاية. أنا في انتظار تعليقاتكم وتشجيعاتكم دايماً. شكراً ليكم يا أحلى متابعين، أشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.